جيهان. هاي أنطوني. المرة الماضية التقينا وعملنا بيش دو نويل، حبيتوها كثير وإذا ما حضرتوها بعد على يوتيوب فيكم تشوفوا اللينك تحت. من بيش دو نويل قررت ارجع عند جيهان تنعمل سوا جاليت دي روا يلي بتتاكل بين 6 و7 الشهر اللي هي كينجز كيك، وكمان تنعمل مون بلان اللي هو الجاتو اللي بيتاكل على راس السنة، وطالما قطع راس السنة الجاتو اللي فيكم تاكلوه كل الشهر. هي العادة بتقول انه واحد بياكل شيء ابيض تيبلش سنته ببياض، والجاليت دي روا هي الجاتو اللي بياكلوه على عيد الغطاس ب6 الشهر. بدنا ديجا لنبلش بات فايتي. اوكي، شو بات فايتي بالعربي أنطوني بتعرف؟ انا كمان. اوكي، دونك بدنا بيض وسكر، وشو استعملنا كمان تفاح لانه عم بعملها بطريقه غير العاديه ما فيها تفاح بس نحن زدنا تفاح. في كمان زبده، بودره الشو، اللوز، فوالا. مع فاني وشوي غم كمان. كثير مهم خبركم انه جاليت دي روا بتنعمل من عجينه اللوز مع بات فويتي اللي هي البات تبع مثل تبع الميلفوي. نحن اخذنا قرار اليوم نزيد تفاح لبناني تنشوف كيف كل واحد بيقدر يزيد شغله من لبنان تنعمل فيها هالاكل. كل شيء تقريبا عم نستعمله انشرى من لبنان، بس اهم شيء لدعم التفاح اللبناني. طيب رح اترك الكفه ورح روح اتخبى ورا الكاميرا. اوكي يلا. اتركك وحدك دقيقة. ليش عملت بقى؟ هولي شو؟ يلا هولي اسمهم اوكي بتعرف شو؟ ما بدي اشوف وين رح تحطهم، انت حطهم. اوكي هولي اسمهم فاف. هولي الفكرة تبعهم انه بتعرفوا بالجاليت دي روا في الكرام الكورون فبالاخر اللي بيطلع له هيدي بيحط التاج ولا وانا نسيتها فانا رح اخبيها وبناكل جاتو اخر شيء. بدنا اثنين ايه انه شو انت لحالك؟ صح ولا بيس. اوكي دوك انا ما بدي اطلع مثل شو ما بدك. اوكي دوك بس وين بدك تحطها؟ هون على الطرف. اوكي هون. اوكي وين ما بدك مع اساس ما بدك تطلع. لا مش عم بتطلع، عم بقول لك وين ما بدك بس على الطرف مش بالنص. خلصت؟ اوكي ديل. رح ارجع اتركك وحدك جربي ما تنسى ولا شيء. أنا حطيت فيها شو اسمه تفاح، بس إذا ما بدكم تفاح فيكم تزيدوا عليها شوكولا أو كاكاو لتعطوا شيء هيك ديفيرون، لنغير شوي على الجاليت دي روا. هلا صاروا بيعملوها مع كتير نكهات كمان غير الأماند، بيزيدوا عليها كتير أشياء لتطلع شو أنطوني؟ دوري. شو دوري؟ لونها كتير حلو، اصفر مش اصفر، جولدن ذهبي. فوالا لقيت الكلمة. المون بلان معمول من 3 اشياء، المورينج، الكريم شانتيي والكريم الكاستانا. اوكي رح نبلش هلا بالمورينج. بتاخد شي 10 دقايق، لازم نحط السكر شوي ننطر شوي وبنرجع بنزيد عليه. من بعد 10 دقايق بنخلط نشا مع خل ابيض وبنزيدهم على الخلطه وبنرجع بنخلط دقيقه بس. هيك بتعرفوا انه منيح على المورينج. فوالا هيك بتعمل دي بيك هيك كيف اوب. هيدي سي بارفي.
انتوني هلا انا تعبت صار لي ساعه بالشغل وانت قاعد هونيك عم تشرب عن شوكولا شو مش مزبوط دونك هلا انت بدك تشتغل طيب. انا رح ادور لك المكنه اوكي ورح تعمل انت شو لكريم شانتيه كريم شانتيه دونك اول شيء بنحط الكريم مع الماسكربون والسكر والفانيليا بنحط كل شيء فد مره كنت بدي اعذبك شوي بس لا بدي اعذبك شوي اول شيء رح تحط الماسكربون طيب اوكي تخلطها دقيقه وبعدين بنزيد عليهم كل المكونات يلا اوكي يلا انجوي هيك واو صعب انه عملها شوي هيك أوكي. مع شوي دو لا فينيس سي ان ديسير طيب. فرونسي المون بلون ايه وبعدين تاخذوا الكريم لا دقيقة دابور بدنا نخلط دقيقة أنتوني ما تستعجل الباتيسري اجمالا اوكي اجمالا المون بلان بنعمل بكريم دو مارون بتنشرى من برا ميد ان فرانس يوجولي اليوم عم نتحدى حالنا تنفرجي انه بدنا نشتغل كل شيء بكل فخر صنع في لبنان ورح نعمل كريم دو مارون وطنيه الكاستانا بليز كاستنا فوالا دونك جبت الكاستانا وسلقتهم اوكي دونك قسيناهم هيك شقف وهلا رح نحطهم بالمكنه مع دو سيرو شو سيرو قطر فوالا بس سكر ومي ايه 100% بليز طيبين؟ جبتهم من عند تيتا كمان شو طيبين روعه دونك بنحطهم هون هلا رح ندور المكنه ننطر هيك 2 3 مينوت ليصيروا مثل البري ولا دارت لحالها ليه؟ ايه وبنرجع بنزيد عليهم السيرو ها ايزي كثير هينه ايه وما بتكلف شيء اذا بتشوها من برا بتكلف الدوب كثير حلو كثير حلو وكل حدا منكم بيقدر يعمل هذا الجاتو بالبيت فختنا بالنص كرمال ما يفقع دونك مثل شمينيه صغيره عم بتنفس الهواء من جوا تيترك شكله مثل ما هو ندهن بالبيض تيعطي هذا اللون الحلو كثير ناطر دوق كانت ويت شو بياخذ مرين؟ لا نو مش الكريم اول شيء بنحط الكريم دو مارون أوكي. كم كيف بدنا نعمل الكريم دو مارون كيف بدنا نعملها؟ كم اني دوازو هيك بدك تبرم من جوا لبرا وي بروم الكيس فوالا مشان هيك قصيتيه صغير تتعذبيني اكثر ما قلت لي انه انت بدك تشتغل هلا طب ما اول قصيتيه هالقد صغير رح نحط بوز ورح نرجع جربت ضحكت علي وقعتني بالفخ كرمال مش انا اشتغل فرح نرجع على الطريقه التقليديه ورح نشوف كيف هي رح تشتغل هو رح يشتغل يلا غطوا فتحتي لي شو اكثر؟ ايه ماشي فتحت لك هيك اوكي طيب برجع بس لتشوفوا لما تقولوا انه انا عم بزغطني اوكي شو عم تعمل انتوني؟ فيلي دغوات بس لا انتوني نو واي اول شخص انتوني بفوت على المطبخ بيعرف يعمل البايبنج نو واي يلا عبيها كلها Anthony, c'est le deuxième sac.
ناطرة ce moment. Regarde, tu sais شو فيك تعمل؟ فيك تاخذ التوب. ايه Voilà. بس prends de la crème. Voilà هيك. رح نعمل هيك. روعة روعة روعة، لا عن جد تنشيل المزح على جنب، روعة. الكريم دو مارون مع الشانتيي وقرشة المرق. لا عن جد روعة. سكر خفيف. كيف الكاستانا ميد ان لبنان؟ اكسبشنال. فيه طعمة لبنان، فيه احساس روعة. توب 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 توب. شو هالميكس اللي بيعقد بين 3 مكونات، 3 تكستشرز، القرشة والخفية، الكريم اللي بتدوب مثل الهواء تحت الاسنان، الكريم دو مارون قاسية وبتذكرنا بطعمة شي بأرضنا. الكاستانا. فوالا. بتشوفي بتقرقش؟ بتقرقش. بتقرقش ها؟ توب. صحتين انطوني؟ لو باخدها كلها معك سبا. واو. بس بعدنا على التشالنج تبعي، انطوني لازم يرجع يعملها بالبيت. لا. بات فويتي مزبوط، يعني بتقرقش، بتكسر، فليكي مثل الكرواسون، من جوا عجينه كتير سميكه، كتير طيبه، سكر كتير خفيف، كتير بحب كل شيء بتعمليه انه كتير سكر خفيف، وعندنا التفاح اللي بيعطيها، اللي عطاها ريحه كتير غريبه، كتير حلوه، وعطاها جوسنس كتير لذيذه. ف بات فويتي جاليت دي روا فيكم تعملوها بالبيت، مش ضروري تشتروه من برا، استعملوا منتوج لبناني، مربى وطنيه، تفاح وطني. طب بدنا نعرف اذا ربحت. هلا لا. طب افتحها لنشوف. خلصها هيك افتح. صحتين. يلا نعاد عليكم، نلتقى منتجين. طلع على برا تشوف اذا صعبه. شو tu l'as pas eu؟ مش عم شوف شيء. شو انطوني وينها؟ طب انا بدي اخذ شقفه بدك ما جوعاني. يا سلام. يلا نقي وحده هلا. طب خلص لما تحسي حالي غلط انت ربحتي.